سلام حبوباتي، salut tout le monde، أزول فلاون، مرحبا بكم في قناتنا كيتا ديزاد. مرحبا بكم لاحبائنا الجدد اللي اشتركوا بقناتنا. نتمنى تكونوا كامل بخير، جوزتوا عيد bien comme il se doit. Alors انا اليوم le vlog نتاعي راه في الاقامة الجامعيه. حبيت تجوزوا معايا نهار complet، تشوفوا واش ندير من الصباح حتى العشيه، روتيني، كي نقدر نقول روتيني اليومي لليامات هادو بعد ما خلص العيد ورمضان وكاع. C'est le moment la reprise نتاع الحياة اليوميه، العمل، اللي يقرا، اللي يخدم، اللي كل واحد وكيفاه. كما راكم تشوفوا هنا انا فطنت الصباح، لبست قشي، j'ai pas pris de café، j'ai juste كليت برك حلويات اللي درناهم في الدار، جبت شوية شوية معايا la cité. Ensuite اليامات هذو راني شوية مريضه، عندي تشكا لازم نضربها. رحت l'infirmerie تاع la cité، كيما راكم تشوفوا la cité spécialisée تاعنا في اسمو. Après قالت لي ما كاش l'infirmière، قالت لي لازم تروحي لبلاصه واحدة اخرى، بعثتني لبلاصه واحدة اخرى. تمرميت تاع الصباح وحده، or que عندي بزاف صوالح نديرهم في النهار هذا، mais معليش. ديبلاسيت كيما قلت لكم l'infirmerie واحدة اخرى اللي هي هذه. Heureusement لقيت l'infirmière داخل، ضربت لي تشيكا نتاعي. Ensuite direction le laboratoire. اللي ما عرفوش انا نقرا chimie، donc راني في fin de cycle، راني préparer ال mémoire نتاعي، باش كل وحده préparer ال mémoire تاعها. حنمد بزاف بزاف افكار في les vidéos اللي رايحين يجوا. هنا كما راكم تشوفوا laboratoire de recherche génie chimique et tout. لحقت ال laboratoire، راني préparer la thèse تاعي اليامات هذو. Donc voilà، كما قلت لكم نبارطاجي معكم كامل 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 النهار نتاعي. هنا دخلت laboratoire، لبست la blouse نتاعي، دوك نبدا نبريباري les échantillons تاعي اللي راح نقرا عليهم. Bon، ما تنخلعوش، هذيك passoire لازم نسحقها في ال labo. Des fois كاين matériel، des fois ما كاش، surtout في les laboratoires تاع la fac ما كاش ال matériel. الصراحة ال matériel مخصوص بزاف، تسمى الواحد يسي dépanner روحو بواش كاين باش يقدر يلحق ال résultat اللي يبغيه. Alors بالنسبة لل module تاع chimie ولا la spécialité تاع chimie يقولوا كاع واعرة، mais الله غالب. كما راكم تشوفوا هنا يتشبه للكوزينه، mais ماشي كوزينه، هذو ادوات تاع كيمياء. بعد ما كملت الخدمة تاعي في ال laboratoire، وصل وقت الفطور. يعني ما فطرتش بكري، les environs 3، الله غالب كان حكمتني الخدمة. خرجت شريت فطور باش نفطر. جبت بيتزا carrée، سخفت عليها، شفتها سخفت عليها، عجبتني بزاف. كوكا باش نبرد روحي، السخانه اليامات هذو في تيزي وزو يعني grave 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 سخانه. شريت la quiche هذه، حبيت نذوقها، ما عجبتنيش، mais معليش. Ensuite كي كملت الفطور تاعي ريحت شوية في الظليله، خيرت بلاصة شابه. Ensuite دخلت la cité باش نروبوزي شويه، راهي les environs نتاع 4، 4:15 هكذاك. وحبيت نوريكم القط هذا يقول لكم coucou. La cité معمرة قطوطة، معمرة كلاب، الله ما فهمتش انا كيفاه، mais هكذا. كيما قلت لكم دخلت la cité باش نروبوزي شوية parce que عييت بزاف بزاف، سخانه ولاية، وما زلنا في rythme تاع رمضان وين نسهروا في الليل وما نوضوش بكري، تجينا النوضه واعرة بزاف بزاف، يعني واعرة واحد باش يولي ال rythme تاعو. الماء toujours ما كاش كي العادة والعوايد، يعني ماشي حاجة ولات tellement نوري لكم les vidéos بلي ما كاش الماء ما كاش. Comme par hasard دخلت درت la sieste حتى les environs 8 فطنت، سمعت البنات يجروا في ال couloir والهراج et tout، شفتهم يعمروا في الماء الجلمه. Évidemment عندنا حنا كي يجي الماء تقول العرس، عمرت كاع واش عندي، بروفيتيت ال maximum. Ensuite ديسيديت نروح لل resto باش نجيب اذا لقيت la salade والخبز. Finalement ما لقيتش la salade، جبت برك الخبز parce que المال داروا لنا la purée والفريك، انا ما نقدرش ناكلهم، الله غالب ما عندهمش حتى goût عندي. Décidé كان عندي شوية خضره وعندي الروز بسماتي جبته من الدار، وديت قلت pourquoi pas نوجد هكذا la salade، شوية خضرة بالروز، يجي خفيف في الليل، en plus يشبع الكرش. بعد ما طاب لي هذاك الروز، حبيت نوري لكم une astuce بالنسبة للبنات اللي ما عندهمش passoire ولا ما عندهمش كسكاس باش يفرغوا الروز نتاعهم، باش هكذا تحطوا طبسي فوق هذيك، ما باش كيفاش يسموها، وانت طيبوا فيها الروز، وبالطريقه هذه تفرغوا الماء هذاك بدون dérangement. يعني c'est une astuce حبيت نقولها لكم البنات، surtout في la cité. عبالك تبدا تخترع واحد الامور في la cité jamais درتهم كاع في راسك، mais normal، هذه هي الظروف المعيشة تاع la cité، تتعلم تكبر وكلش. كما قلت لكم، كانت عندي شوية خضرة هكذا حبيبه، طوماطيش، خيار وفلفله، قطعتهم هكذا des morceaux باش ندير بهم une petite salade. نموت على الروز ب la salade وبلا مايونيز، بصح ما عنديش مايونيز، ما نقدرش نشري مايونيز، ما عنديش فريكو، تخسر لي في الوقت هذا مع سخانه، mais normal هكذاك خير. وكما قلت لكم، voilà، بديت نقطع شوية الخضرة هذه وشوية خيار، شوية طوماطيش، و كيما الماكلة في la cité، الله غالب الله غالب، انا ما نقدرش، وليت ما نتحملش الماكله، كي ناكلها نتقيا، الله غالب، ما عندها لا بنه لا، الله يسترنا. ما سمح لي ربي على النعمه، على بالي بزاف ماش الماكله، mais quand même شوية كيما يقولوا، ما مانيش حابة نخلعكم ولا، mais مع الوقت، في الايامات الاولين normal تاكل وكلش، بصح مع الوقت تولي تضربك، تولي تقهمك كيفاش يقولوا. شويت الفلفله نتاعي وحطيتها مع الروز، قطعتها كاع الفلفله، و voilà ال plat نتاعي شوية واسمو خفيف وظريف، ناكل نتعشى به، الحمد لله، خير من ناكل ماكله ما تعجبنيش. Voilà، في la cité هكذا لازم الوحدة dépanner، تعرف كيفاش تجيري حياتها، تجيري ال budget نتاعها وكيفاش تقضي. Bien sûr، la prochaine fois ندير لكم فيديو عليها باش تعرفوا كيفاش تقضوا، كيفاش المصروف وكيفاش. انا بديت ناكل، الحمد لله، جاني plat بزاف بزاف بنين، نموت على الروز هكذا. بعد ما كملت جيت نغسل المواعن، كما راكم تشوفوا، جا الماء، profitيت ال maximum، قلت راهي les environs تاع 9:30 هكذا، قريب 10، قلت pourquoi pas profiter نقي شوية الحالة parce que الماء ما يجيناش toujours. عمرت كاع البيادن اللي عندي، القراع تاع الماء اللي عندي عمرتهم كاع، parce que حنا يجي الماء وما يجيش، يجي وما يجيش، donc évidemment الوحدة ت profiter ال maximum، تعمر كاع واش عندها. كما قلت لكم، هنا راني نغسل في المواعن باش voilà ن liquiderهم في الليل، خير من نخلي للصباح. وعلى كي تسكن في chambre واسمو تحسبها كوزينه وتحسبها chambre تاع رقاد، تجيك شوية واعر تخلي المواعن هكذاك toute la nuit، c'est pas bien. هنا جيت جهة la coiffeuse تاعي، كيما راكم تشوفوا، خرجت الصباح خليتها كاع هكذاك، الله غالب ما كانش عندي الوقت نسقمها، en plus كنت بزاف عيانه كي جيت العشيه، خليتها كاع في الليل. Normal، راني عند روحي، نقدر نسقمها وقت ما حبيت. كيف كيف côté تاع فراشي، كيف كيف راني نوري لكم شوية هكذا les étapes تاع. شوية تسياق منا، شوية l'eau de javel، شوية صانيبون، وتفحفحي كاع la chambre تاعك، ترقدي في امان الله كي شغل ما صرا والو. انا من الناس اللي نحب يكون كلشي نقي قبل ما نرقد باش نتهنى، نرقد bien à l'aise و. كما يقولوا النظافة من الايمان، surtout في la cité هكذاك، surtout كي تكوني ديري كلش في ال chambre، والله تجي vrai واعره. Alors c'est bon، هنايا راني كملت الشغل نتاعي، التسياق، التنظيف، حطيت كلش في بلاصتو. جا وقت رقاد، نرقد نروبوزي. هذا هو ال quotidien نتاعي اليامات هذو. Donc ما ليا غير نقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسوش ديروا لي abonner و like للتشجيع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.